ربوبتي مطلقا حقيقة الله تم في السفور الله ولله عبد في الحقيقة سيد على كل عبد العبودة مصدر الله أكبر للذات مطلقا وليس لها غير الخليفة مظهر لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله مزق جلد جهال أخرجوني من مكاني لا إله إلا الله دون ظنب غير أني لا إله إلا الله حب طه في جناني لا إله إلا الله صارما وصل الغواني لا إله إلا الله واعتزل ذكر الأغاني لا إله إلا الله وارمي بالبيد الحساني لا إله إلا الله واسلم أقطم الزناني لا إله إلا الله والملاهي والمغاني لا إله إلا الله من كرام أو مباني لا إله إلا الله كل ضويك شراب لا إله إلا الله والغير هند المعاني لا إله إلا الله عينها إن حقها قل لا إله إلا الله تاليا سبع المساني لا إله إلا الله بصفات ذاتها قل لا إله إلا الله رتبات ليست نساني لا إله إلا الله وهو مختار البرايا لا إله إلا الله قبل تكوين الكيان لا إله إلا الله برزت حضرة طه لا إله إلا الله قبل تكوين المكان لا إله إلا الله وله أمر طويل لا إله إلا الله قبل تقدير الزمان لا إله إلا الله إنني قبل البرايا لا إله إلا الله حبه شهد الجنان لا إله إلا الله فهو أكلي وشرابي لا إله إلا الله وهو ديني وجنان لا إله إلا الله وهو أنسي وهو كنزي لا إله إلا الله وأميني وأماني لا إله إلا الله ورفيقي وطريقي لا إله إلا الله وجوادي وسناني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سفر من كولخ نحو المغرب إمام كل مشرق ومغرب شيخ الشيوخ سيد السادات عبد الإله كامل الصفات كنز البرايا سمرة الأكوان وسمرة العلوم والإرفان خرج يوم السبت من مدينة وودعنا الأحباب وجمعينا وجانا وقت المقيل في الذكر إذ ما لنا دون الحبيب من قرو وقد أتى شيخ التجاني ما أهوى الخير والفضل جميعا لك الحمد مولانا على كل حالة وحمدك أنه ما لنا من محالة لك الحمد فيما قد مضينا بقوله وفيما قد عوزينا به من مقالة لك الحمد مولانا وهق لك الحمد يروهك من نعمى ويغدوك ما تغدو ففضلك موفور وجودك غامر ومنك بحر إنما جزره المدح لك الحمد لا كفران لا الرب مانع ولا العبد مطرود ولا الباب منسد وهبت ولم تسل وجدت لسائل وزدت ويعطي الرب ما طلب لا عبد لك الحمد حتى لا يكون لناطق من القول إلا الحمد والحمد والحمد لك الحمد حتى يسمها الكون كله عبارة حمد ما لها عبدا حد لك الحمد حتى يبلغ الحمد أوجها عبارة حمد
ما لها بدنا حد لك الحمد حتى يبلغ الحمد عوجها فما فوقه فوقنا وما بعده بعد لك الحمد يا مولاي شكر استزادة وعند كريم الرفد لا يخلف الوعد فزدنا فقد عودتنا منك صالحا ومن رد من شعن الكريم ولا طرد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ولقى والخاتم سبقنا أزرع من أولادنا